Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pour comprendre les mathématiques de la cinquième année d'enseignement primaire, la CM2. Donc, on va commencer aujourd'hui par la leçon de fraction dans la page 40 et 41. Donc, ou si vous avez besoin d'une autre leçon, donc je suis disponible. Donc, je vais commencer par la leçon numéro 22, la fraction 1 dans la page 40. Donc, aujourd'hui, on va voir seulement la première page, la page 40. Et la séance prochaine, on va voir la page 41. Donc, on passe à la page 40. Donc voilà la page numéro 40. Donc on va commencer par les compétences, bien sûr, exprimer une aire par une fraction. يعني غادي نعبروا على واحد المساحة بفراكسيون. Utiliser des fractions égales. غادي نستعملوا les fractions qui sont égales, يعني الأعداد الكسرية اللي متساوية. Ajouter deux fractions simples de même dénominateur. Donc هنايا يعني غادي نجمعوا les fractions اللي عندهم نفس المقام. Donc chercher ensemble. D'abord, on va commencer par chercher. Prends une feuille de papier unie. L'unité d'air est l'air de la feuille. يعني غادي ناخذ واحد الورقة مثلا ورقة A4 ولا ورقة صغر منها ماشي مشكل. On va la plier. Donc وخصها تكون يعني وغتكون هي l'unité. Donc plie la feuille en 4 parties égales comme l'indique la figure numéro 1. Donc غادي نطويو هاد الورقة. Donc غادي نطويوها sur 4. Donc je vais faire هاد l'opération, c'est pas grave. Donc هذا هو le papier. Donc هاد la feuille هادي غادي نقسموها. Donc غادي نطويوها على la première fois et la deuxième fois. Donc بحال هكا وغادي نحصلوا على نفس الشكل اللي عندنا. دونك هنا اون فا هاد لابارتي هادي غادي نلونوها دونك بحال هكا. دونك هادي هي واخا انا التلوين عندي شويه ماشي منقادش. دونك سي با غراف. حنا ليسونسيال بالنسبه لينا هو اننا donc on va maintenant colorer l'une de ces parties en bleu. donc خصنا نلونو واحد لابارتي. دونك غادي يكونوا عندنا 4 لي بارتي بيغال. غادي نلونو واحد لابارتي. à quelle fraction de feuille correspond l'air colorié en bleu. يعني هاد اللون اللي ملون بالزرق شحال هي لا فراكسيون، شحال كيمثل؟ بيان سور كيمثل الربع. وبيان سور لا فراكسيون تاعو سي ان كار، ان سور 4. دونك l'air de la partie coloriée en bleu يعني المساحة نتاع الملونة بالأزرق اي ان كار، 1/4. هذه هي لا فراكسيون. يعني بحال اللي قسمنا هاد الورقة على 4. هذه الورقة كلها كتعتبر 1 وهذه كتمثل الربع. دونك 1 بحال اللي واحد قسمناه على 4. بحال مثلا خبزة نقسموها على 4 أو تفاحة نقسموها على 4. كل واحد غادي ياخد ان كار. Petit b, grand B. Plie maintenant cette feuille en 8 parties égales. Parties égales. Donc هنا عاوتاني غناخدو ورقة وغادي نطويوها على 8. دونك غنطويوها على 8. دونك كما هو مبين في هذا. دونك غنطويوها هكا ثم هكا
ثم هكا. هنا غادي نحصلوا على 8 ديال لي بارتي ايكال. 8 ديال لي بارتي ايكال. دونك فوالا بحال هكا. دونك جوج غادي نلونوهم بالازرق كما هو. دونك هنا جوج بالازرق، جوج ديال لي بارتي. واحد لابارتي غادي نلونوها بلا كولور جون بحال هكا. Voilà. Donc, colorie en jaune l'une de ces parties. À quelle fraction? Ah, d'accord. Donc, هنا كيمكن نستعملوا لا ميم فوي اللي بدينا بها. دونك هنا كيمكن نستعملوا نفس الورقه اللي بدينا بها. دونك انا بحال اللي عاودت لوبيراسيون A0، ولكن كيمكن هنا وغادي نلونوا هذه بلو جون. دونك هذه راه نفس الورقه فقط. دونك هنايا moi j'ai fait deux opérations. À quelle fraction de la feuille correspond la partie coloriée en jaune? Donc la partie هذه قلنا بأنها كتمثل ان كار. هذه بيان سور غادي تعطينا 1/8. علاش؟ لأن عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 بارتي ايكال هما اللي كنديرو في لو دينوميناتور. وهنا كنحطو شحال عندنا اللي ملون. هنا شحال لو توتال ديال لي بارتي، وهنا لا بارتي كولوري. دونك هادشي. وبالتالي هنايا في لا فراكسيون شنو غادي نحصلو؟ عندنا لو جون لا بارتي كولوري اون جون سي 1/8. عندنا 8 بارتي و لا بارتي كولوري اون جون عندنا 1. دونك combien de parties jaunes faut-il pour recouvrir la partie bleue? السؤال هنا combien شحال خصنا ديال لي بارتي اون جون باش نعمرو لا بارتي اون جون. دونك il faut deux parties. خصنا جوج من الصفر باش نلقاو لا بارتي اللي ملونه بالازرق. Donc il faut deux parties jaunes pour recouvrir la partie bleue. اذا باش نملئو المساحه الزرقاء خصنا جوج ديال الصفراء. complète l'égalité. دابا غادي نملئو ليغاليتي. دونك 2/8. هاد الازرق دابا شحال كيمثل 1 2 sur 8. وهنايا شحال كيمثل 1 كار. دونك هنا 1 كار الازرق لا بارتي اللي بالازرق هنا 1/8 2/8. علاش؟ لان لو نومبر توتال دو بارتي عندنا 8 هنا وجوج سون كولوري بلو. وهنايا عندنا لو نومبر توتال ديال لي بارتي 4 و اون سول كي كولوري، ولكن ils sont égal. داكشي علاش عندنا 2 sur 8 est égal à 1 sur 4. هذه هي دابا الريزلتا اللي وصلنا ليها غير باستعمال هاد جوج ديال لي فوي. لا فراكسيون دو لا فوي كولوريي اي 1/8. دابا غنحسبوا شحال عندنا ما هو ملون ce qui est colorié. Donc ce qui est colorié عندنا 1/8 زائد 2/8 est égal à combien? Est égal à 3/8. Comment peut-on donc في la représentation دابا مثلا عندنا le nombre total c'est 8 و ce qui est colorié 1 2 3. وهنايا درنا ليها لا سوم. دونك هنا بار كالكول، هنايا بالحساب، هنا بار ريبريزونطاسيون. لان في لي فراكسيون غادي نشوفوا مرات كنحسبوا بلا ريبريزونطاسيون، مرات كنحسبوا بار لو كالكول. وهنا خصنا يتوافق لو كالكول مع لا ريبريزونطاسيون. التمثيل عطانا 3/8 ولو كالكول عطانا 3/8. دونك on passe à grand C. Prends une nouvelle feuille de même format. غادي ناخذوا نفس لا فوي وفي نفس الفورما. Plie لا selon le modèle de la figure. غادي نطويوها عاوتاني في هذه الطريقه هذه، غادي نطويوها بهذا الشكل هذا. Quel est l'air de la partie coloriée en rouge?
دونك شحال كتمثل لينا لا بارتي اللي ملونه بالأحمر. دونك كومون فيغ، انا ما غاديش ندير لو بلي ولكن غادي نفهموا الامور. دونك فهمنا كيفاش غادي نخدموا. حنا نعتبروا هذه هي الورقه اللي طوينا. دونك هنا شحال كيمثل لينا ما هو ملون بالاحمر، سو كي كولوري اون روج. دونك المساحه لير دو لا بارتي كولوري اون روج، اذا سي اون فراكسيون. عندنا لو نومبر توتال دو بارتي ايغال، غادي نحسبوا المجموع ديال الاجزاء المتساويه. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8، هو اللي كنديرو في لو دينوميناتور في المقام، ولا با او سكي كولوري غنديرو في البسط، دونك في لو نوميناتور. دونك عندنا لو نيميراتور باردون، لو نيميراتور لو دينوميناتور. دونك فوالا، دونك هاد لا فراكسيون شحال كتمثل لينا 1 ويتيام، يعني وحده ملونه. الا بغينا نعبروا عليها بطريقه une seule partie coloriée parmi 8، هذه هي لا فراكسيون. une seule partie coloriée parmi 8، هذه هي لا فراكسيون. دونك الا بغينا نعبروا عليها بتعبير اخر. دونك on passe à l'exercice D. Découpe les deux feuilles 2 et 3 selon les plis, puis assemble les morceaux pour construire les figures A, B et C. إذن هنايا هذه عاوتاني عملية خصها تدار تطبيقية. غادي نقطعو هاد لابارتي هادي لا فيغور دو، هي هادي غادي نقطعوها تعطينا 8 د المستطيلات، غادي تعطينا 8 ديال لي كارو ولا لي ريكتونغل، وغتعطينا هادي غتعطينا 8 ديال المثلثات، 8 ديال لي تريونغل. دونك فاش غنقطعوا هادي غتعطينا 8 وهادي غتعطينا 8، ومن بعد اون فا كونستروير هاد نبداو ب ا يعني هاد الجزء هذا اللي ملون بالاحمر، هذا 1 2، اذا بحال خدينا 2 من هنا ها هما، وخدينا 4 من هادو اللي هنايا، وبالتالي تكون لينا هاد الشكل، هاد لا فورم، هاد لا فيغور. عاوتاني هاد لا فيغور خدينا 1 2 3 4 من هادو و4 من هادو، وتكون لينا هاد الشكل. هنايا خدينا 1 2 3 4 من هادو، وخدينا 2 4 6 من هادو، وكونا هاد الشكل. هو العمليه فيها بزاف اما كون درناها، ولكن سي با غراف. كيلي لير دو شاكون ديال، دابا بغينا نعرفوا شنو هي المساحه نتاع ا، شنو هي لير نتاع هاد لا فيغور ا. دونك لير نتاعها شحال كيمثل هذا كيمثل 1 ويتيام، وهذا شحال كيمثل 1 ويتيام. اذا غادي نجمعوهم باش نلقاو لير توتال. دونك عندنا 1 ويتيام بلس 1 ويتيام، اذا نشوفوا شحال لي زان ويتيام، 1 2 3 4 5 6، اذا 6 ديال لي 1 ويتيام. دونك 1 2 3 5 1 ويتيام. ودابا غادي نجمعو نشوفوا لا صوم. اذا 1 2 3 4 5 6، اذا 6 ويتيام. اذا لير نتاع هاد المساحه كتمثل لينا 6 على 8، 6 ويتيام. دونك لا ميم شوز بالنسبه لا فيغور الثانيه، نحسبوا شحال عندنا د لي زان ويتيام، 1 2 3 4 5 6 7 8، اذا عندنا 8 ديال لي 1 ويتيام. دونك شحال المجموع؟ عندنا 8 سير 8، 8 سير 8 est égal à 1، 8 سير 8 est égal à 1. بالنسبة لا فيغور سي عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، إذا عندنا بلا ما نديرو هاد لي زان ويتيام دابا غنديرو 10 سير 8. لا كيسيون، كيل فيغور ا بور ار 1؟ شكون هي لا فيغور من هاد لي فيغور ا اي بي اي سي اللي المساحه نتاعها ايتيغال ا؟ حنا ديجا حسبناها، هاي. دونك هادي ايتيغال مساحتها
est égal à 1. C'est la figure B. هي اللي المساحة نتاعها 1. حيت علاش فاش كنجمعوها كنلقاو هذا المجموع هذا او لا هذا المجموع، حيت هذه دابا كتمثل 1. quelle figure a une aire supérieure أكبر من 1؟ شكون هي اللي أكبر من 1؟ هذه هي اللي أكبر من 1. غادي نبينوها. علاش هذه اللي supérieure à 1؟ لأن هذه كيمكن نكتبوها 8 sur 8 plus 2 sur 8. 8 sur 8 كنعرفوها بأنها est égal à 1. دونك لاحظتوا إذن هذه 1 بلس يعني عندها إضافة، وبالتالي هاد لا فيغور سي إلي سوبيريور à 1. هذه إيت إيغال à 1، هذه انفيريور à 1. وهنا تعرفنا على لي نومبر ولا لي فراكسيون كونت اسك ils sont égaux à 1, quand est-ce qu'ils sont supérieurs à 1 et quand est-ce qu'ils sont inférieurs à 1. Donc la figure C هي la figure qui a une aire supérieure à 1. Voilà, c'est la fin de la séance dans la page 40. Pour le livret pour comprendre les mathématiques de la 5e année d'enseignement primaire.